شنو هو هذا اللواء الازرق؟ وشحال من بحر في المغرب عنده هذا اللواء الازرق؟ واش خصو يكون على البحر النقي كيعطيو اللواء الازرق ولا كيفاش؟ وعلاش المدن كيخسروا الملايين باش يكون عندهم اللواء الازرق في الشواطئ ديالهم؟ كيفاش؟ هالشريف. اليوم سيدي غندويو على اللواء الازرق والاهميه ديالو معلم. راك لي سيدي في السبعينيات والثمانينيات في اوروبا المستوى ديال المعيشه طلع، الناس بزاف ولاو عندهم طوموبيلات، واهم حاجه ولاو الاجازات المدفوعه، ولاو الناس عندهم كونجيات كيتخلصوا عليهم، وهذا الشيء خلى الناس بزاف يشدوا كونجيات وخصوص في الصيف وكيمشيو للبحوره ولاو كيعمروا. الاقتصاد ديال الشواطئ ولا كبير، ولكن المشكله اللي كاينه هو ان الناس كتعاني من التلوث ديال الشواطئ وكتقولب كتمشي لشواطئ اللي كيكونوا ملوثين. فرنسا غتكون هي اول دوله غادي تقول خاصنا نديروا شي حل باش الناس ما يبقاوش يمشيو للشواطئ اللي موسخه واللي الماء ديالها غير صالح للسباحه، لان هادشي غيدير لنا مشاكل. اش غنديروا؟ غنهزوا الماء من البحوره ديالنا اللي كيمشيو لهم الناس وغنديروا لهم التحاليل، والبحوره اللي يكون الماء ديالهم نقي وصالح للسباحه غادي نخرجوهم في واحد الخرائط ونوزعوهم على الناس. وايضا في بعض التقارير ملي تبغي تخرج انت وعائلتك في الصيف غتقرا هذيك الخريطه وغتعرف ان بحر اللي مزيان ولا ماشي مزيان، واللي نقي واللي موسخ. حتى لهنا مزيان، امور بخير. فين غيكون المشكل؟ هو ملي غادي يبداو يجيو السياح، غيجي واحد الماني ولا واحد سويدي ما كيعرفش يقرا الفرنسيه ويقدر ما يكونش عنده ديك الخريطه وداك التقرير. الا مشى لاي بحر وسول الناس ديال تما غيقولوا البحر زوين، بطبيعه الحال هما باغيين السياح وباغيين الرواج. هنا ولات عندنا مشكله اخرى، كيفاش نديروا شي علامه اللي يشوفوها الناس كاملين من جميع الجنسيات، شي حاجه اللي ما كتحتاجش القرايه وما كتحتاجش تفهم، غير يشوف العلامه يعرف هذا البحر خدام ولا ما خدام، هذا البحر نقي ولا ما نقيش. تما العام سيدي فكروا يديروا واحد العلامه اللي هي اليوم اللواء الازرق، رايه زرقاء دائره بيضاء وفيها 3 الامواج. وهنا المشكله، كاع البلديات غادي يطلبوا ان يكون عندهم هذاك اللواء. هنا غادي يديروا واحد الشروط ديال النظافه ديال المياه. في الاول كانت غير نظافه المياه، من بعد غيوليو شروط كثيره. ايوا سيدي البحر اللي فيه الماء ديالو مزيان وصالح للسباحه فراه غادي يديروا فيه اللواء الازرق. هذا الشيء كندوز سنه 1985، واول مدينه واول شاطئ في العالم غيتحط فيه اللواء الازرق اللي هو واحد البلده فرنسيه صغيره سميتها لا فوت سيغ مير، واحد المدينه فيها بحر كيجيو ليه الناس بزاف. هذا البحر علاش هو الاول حطوا فيه اللواء؟ لانه هو اول واحد فكر على انه يستثمر في البحر ديالو، نقاوه مزيان، واهم حاجه المياه ديال الصرف الصحي ما خلاوهاش كتكب، وهذا البحر ما خلاوش كيتكب مباشره في البحر، داروا ليه المعالجه، نقاو البحر، الماء ديالو ولا مزيان. ايوا تما الرايه بدات كتعني بان هذا الماء هذا ما ملوثش وصالح للسباحه. ايوا ملي غتنجح التجربه الفرنسيه الفكره غادي تجذب الاهتمام ديال الدول الاوروبيه وغيشدوها 10 ديال الدول الاخرين، ومن ثم غيبداو الشواطئ والموانئ كيتضاربوا باش يكون عندهم اللواء الازرق. الشروط في الاول كانوا غير خص الماء يكون صالح للسباحه والواد الحار ما يكونش يكب تم. من بعد الشروط غادي تبدا تكثر، وهذا اللواء الازرق غادي يمشيو غيولي يعتمدوا عليه في اسيا وامريكا واوقيانوسيا وحتى افريقيا، وغتكون اول دوله افريقيه غادي تدخلوا هي جنوب افريقيا سنه 2001، وما غاديش يدور العام حتى غتدخل المغرب اللواء الازرق سنه 2002 كثاني دوله افريقيه واول دوله عربيه عندها اللواء الازرق. ايوا اليوم عام سيدي هذا اللواء الازرق في 2026 اكثر من 5274 موقع عندهم عام سيدي هذا اللواء، وموجودين في اكثر من 52 دوله. ومني كنقولوا المواقع اللي فيهم اللواء حوره الشواطئ، وكيكون في الموانئ الترفيهيه مارينا حتى هي تقدر تكون فيها اللواء الازرق، وايضا القوارب السياحيه. عرفتوا دوك القوارب السياحيه اللي كيكونوا فيهم لا بيسين وفيهم السينما وفيهم القهاوي وكيدوزوا فيهم الناس ايام وسط البحر؟ هادوك معلم ولاو كيعطيوهم اللواء الازرق. اش كتقول؟ لانهم حتى هما خاصهم بدورهم يحافظوا على البحر. الا كان السفينه كتحافظ على دوك النفايات ديالها والمياه ديال الصرف ديالها وما كتلوثش البحر فراه حتى هي كيعطيوها اللواء الازرق. ايوا قول لي دابا شكون هي الدوله اللي متصدره وعندها اكثر عدد ديال الشواطئ اللي عندهم اللواء الازرق؟ الاولى طبيعه الحال اكيد عرفتوها هي اسبانيا، والشواطئ ديالها الجميله والرائعه. اسبانيا هي الاولى عالميا في عدد المواقع اللي عندها اللواء الازرق، من وراها كتجي اليونان، من وراها كتجي تركيا وكتبعها ايطاليا، عاد فرنسا هي المولات الفكره جات هي الخامسه، ومن وراها البرتغال. ولا لاحظتوا الدول اللي عندهم اللواء الازرق بزاف جاوا في البحر الابيض المتوسط. علاش؟ لان اصلا هاد الدول الاقتصاد ديالها كامل خدام على السياحه الساحليه، خدام على البحوره. داكشي علاش كيخسروا الملايين على البحوره ديالهم باش يكون عندهم اللواء الازرق. اللواء الازرق مهم حتى للدرجه يخلي بلديات تحط بزاف ديال الفلوس. ايوا انا نشرح لك معلم. الا جات عندك عائله المانيه باغا تدوز الصيف في المغرب، ملي كتقلب على الفنادق اشنو كتشوف عدد النجوم. الا لقات 5 ديال النجوم فراه لوطيل مزيان، والا بغات تاكل في مطعم كتشوف النجمه ديال ميشلان، الا لقاتها كتعرف بان هذا الريستورون هذا راه واعر عنده مواصفات عالميه. كذلك ومثال بالنسبه للشواطئ، انت عندك واحد الشعار اللي هو اللواء الازرق، شعار دولي معروف ما كيحطوش في اي شاطئ،
الشاطئ ضروري كيدوزوه من عده امتحانات عاد كيعطيوه اللواء. ايوا الالماني ملي غيجي غيقلب على الشواطئ اللي فيهم اللواء الازرق، ايوا هكا غادي يجي عندك السائح الاول والثاني والثالث والرابع وغدور عندك الحراك. داكشي علاش البلديات لا في اسبانيا ولا في المغرب ولا في البرتغال كيستثمروا في هذوك الشواطئ ديالهم، كيديروا طواليطات، كينقيو الشاطئ، كيحيدوا المياه ديال الصرف الصحي، الواد الحار سوا كيديروا المعالجه ديالهم، ما خصوش يبقى يكب في هذاك البحر تم. الاسعافات، المنقذين، البلايك في وسط البحر، هادشي كامل كيحطوا فيه فلوس باش يكون عندهم اللواء الازرق. وهكاك علاش كتلقى دول بحال اسبانيا واليونان وتركيا كيتضاربوا كيتنافسوا فيما بيناتهم على هاد القطعه ديال القماش وعلى هاد الرايه الزرقاء. دابا قول لنا علاش كيعتمدوا باش كيعطيو هاد اللواء الازرق؟ اول حاجه خصك تعرف ان اللواء الازرق كطلبوا كل عام. كيفاش؟ اشري، واخا تكون عندك 10 سنين عندك اللواء الازرق، كل صيف كتدفع باش يكون عندك اللواء الازرق. يعني ما كيعطيوش اللواء الازرق مدى الحياه، لا، وكتكون زياره دائمه ديال اللجنه، تقدر تزور الشاطئ في اي لحظه باش كيشوفوا واش باقي محترم هذيك الشروط. المهم الشروط كاينين بزاف، ولكن حنا غنلخصوهم في اهم الشروط. اول حاجه المياه اللي كيعوموا فيها الناس خاصها تكون نقيه، ودائما المياه ديال داك الشاطئ كتخضع للمراقبه. النظافه ديال الشاطئ طوال الموسم، خاص يكون الشاطئ الرمال ديالو نقيه، الماء نقي، الطواليطات نقيين. امتحان ديال السلامه خاص يكونوا البومبيه قراب، يكون المتر ناجور كاين، خاصها تكون هذيك الاسعافات الاوليه في شي بلاصه في حاله تعرض شي واحد شي حاجه. كاين اختبار ديال المعلومات، خاص يكونوا البلايك في ذاك الشاطئ. هذا مشكل عندنا في الشواطئ المغربيه، كاينين بزاف ديال الشواطئ جميله ولكن البلايك ما كاين. البلاكه خاصها تكون ها فين كاين الطواليط، ها فين كاين الماكله، ها فين كاين المسجد. هاد البلاصه راه فيها الصخر، هاد البلاصه ما فيهاش الصخر. عازيد الشروط ديال الخدمات، خاص يكونوا قهاوي، يكونوا الطواليطات، يكونوا ممرات الناس فين يوصلوا حتى للبحر، وايضا واش كاينه التوعيه في هذاك البحر، ولا كديروا انشطه اللي كتعلم الناس كيفاش يحافظوا على البحر ديالهم. وبزاف ديال الشروط اخرى ملي كتنجح فيهم البلديه، هذا الملف كامل اللي نجحت فيه كيعطيوها اللواء الازرق. ولكن حاجه خصك تعرفها انه وسط الصيف يقدروا يحيدوا لك اللواء الازرق. اش كتقول؟ الا وقع شي مشكل ديال التلوث في المياه ولا ما احترمتيش الشروط ولا كان خرق ديال الشروط كيحيدوك نعم سيدي داك اللواء، لان كتكون كما قلت لكم اللجنه كدور في اي وقت. دابا قول لنا شكون هما البحوره اللي في المغرب اللي عندهم اللواء الازرق؟ انا ما كنعرفوهمش. اليوم في المغرب كاين 38 موقع معلم عندهم اللواء الازرق. كاين السعيديه البلديه والمحطه السياحيه ديال السعيديه، كاين شاطئ اركمان اللي كاين في اقليم الناظور، كاين المينا اللي كاين في الفنيضه، كاين مارينا سمير الشرق ديالها عندها اللواء الازرق، كاين البحر طبيعه الحال ديال المضيع، كاين شاطئ الجميل اللي هو شاطئ الريفيين اللي كاين تا هو في الفنيضه، كاين الشاطئ ديال وادلو، كاين الشاطئ ديال امسا اللي كاين اقليم تطوان، كاين الشاطئ ديال الداليه اللي كيكون بارد ديال بسطح، كاين شاطئ اشقار اللي محسوب على طنجه، كاين شاطئ بقاسم تا هو اللي محسوب على طنجه، كاين شاطئ الصول تا هو ديال طنجه، كاين شاطئ الامن اللي محسوب على بوقنادل، كاين الشاطئ ديال الصخيرات، كاين شاطئ المهربين اللي محسوب على الهرهوره، كاين الصابلدور، وكاين بوزنيقه، والشاطئ ديال عين دياب وطماريس جوج اللي يلاه خدا هذا العام، كاين الشاطئ ديال سيدي الرحال، الشاطئ ديال الحوزيه بطبيعه الحال اللي قريب من جديده، الشاطئ ديال سيدي عابد الجميل، والشاطئ ديال الوالديه لا غروند. الشاطئ ديال الوالديه ماشي لا بتيت وانما لا غروند يلاه خداتها هذا العام عند اللواء الازرق. الشاطئ ديال اسافي البلدي، البدوزه اللي هو محسوب على اقليم اسفي، الصويريه القديمه المشهوره بالاسماك، هذاك الشاطئ ديالها حتى هو عنده اللواء الازرق. بطبيعه الحال الصويره اللي كاين في مدينه الصويره، شاطئ ايمين تورقه اللي كاين في ميرلفت اقليم سيدي افني، كاين شاطئ اقلو اقليم تيزنيت، شاطئ سيدي افني، وكاين شاطئ فم الواد اللي كاين في العيون، وام البوير اللي كاين في الداخله. هادو الشواطئ. كاينين الموانئ الترفيهيه اللي كنسميو حنا مارينا، كاينه مارينا ديال السعيديه، مارينا ديال الحسيمه، مارينا سمير، وطنجه مارينا باي. هادو 4 ديال الموانئ الترفيهيه اللي عندهم لواء ازرق في المغرب. والبحيره الوحيده في المغرب اللي عندها لواء ازرق، بحيره هذه ماشي شاطئ ولا مارينا، اللي هي اقلمه مزقزه، عندها اللواء الازرق اللي كاينه في اقليم خنيفره. وهنا كون وصلنا لنهايه ديال الفيديو. كتبوا لي في لي كومونتير شكون هو البحر في نظركم اللي ما عندوش اللواء ازرق من هادو اللي ذكرنا وكيستاهل يكون عنده اللواء ازرق. داكشي علاش في هذا الفيديو ما تنساوش تشتركوا في القناه، تفعلوا الجرس وزيد كاتب.